Prime Minister, Minister of Women. And now we change the Bosnian national anthem to a new national anthem. Say that, Minim? New national anthem. That's what you're going to say. Okay, the new national anthem, Sister Dania, is. The new camp anthem. Okay? Okay? You all sing with me the new camp anthem or national anthem, whatever you call it. Okay? عم محمد عنده غيط يا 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 في الغيط عنده فرفور يا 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 طلع الفرفور بيحب الفول يا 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 هو وامه ياكلوا الفول يا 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 وبعدين الفرفور ما اكل الفول يا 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 فلسع منا وسب حشر الفول يا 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 وعم محمد عنده يا يا او في هالغيط راح زرع الفول يا يا او هالفول ده من محراتي يا يا او نخله ني مع الجبنة يا يا او وهالفول ده من منابت يا يا او اكل النخل الموالد يا يا او وهالفول ده من منقلي يا يا او نطبخه دايما بالدمعة يا يا او وهالفول دايما بفلافل يا يا او اسمها اصل وطعمية يا يا او وهالفول ده منه خسارة يا يا او تطلع في البطن حرارة يا يا او الرؤية الحينة هذا فار يا يا او اني الفرمي هز الكوكو يا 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 ردت الكوكو هز ليدا الحج يا يا او وان ايك فور يو وان ايك فور مي يا يا او ايك نمبر تو از فور مامي يا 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 مامي مصابي لك يا يا او يا يا او اجلس اجلس يا نيكلس يا يا او ردت الكوكو بيكم رسلس يا يا او ردت الكوكو خليها قلت وغد يا يا او هاون ايج اي دي ان ايج يا يا او ترنم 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 ترنم